السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على صدقكم ووفائكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ عماد نعمان، يقول: يا أستاذ، نريد منك لو سمحت فيديو تقديم الخطوات لو تكرمت، كيف الكفيل يعمل حساب في الموقع وأخذ الشهادة التدريب وبقية الخطوات لو تكرمت. إذا هنا الأخ عماد نعمان، بالنسبة للفيزا التي أنتم مقدمون عليها، بالطبع الكفيل أو الضامن يفرق ما بين نوع فيزا ونوع فيزا آخر. لكي تتضح لك الصورة لازم أن توضح لي نوع الفيزا التي أنت مقدم عليها، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل أخي عماد، ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى السؤال الثاني من طرف آخر، يقول: أخي الكريم، هل يمكن تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية؟ إذا هنا الأخ الكريم، ممكن أن توضح لنا هل أنت حاليا داخل الولايات المتحدة الأمريكية؟ وفي حالة أنك قد دخلت بفيزا سياحة، ممكن أن توضح لنا متى دخلت بهذه الفيزا أي التاريخ؟ وكذلك ممكن أن توضح لنا وضعك الاجتماعي، هل أنت متزوج أم غير متزوج؟ الكفاءات التي أنت لديك مثلا شواهد متحصل عليها إلى غير ذلك، وهل لديك روابط في بلدك الأم؟ وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك هل ممكن تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا بنعم أم لا، لأنه أخي الكريم ليس من السهل والهين أن نقوم بتحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا إلا في حالات استثنائية بالطبع. لهذا سألتك قبل قليل على نقاط مهمة لازم توضيحها، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أوضح لك عن كيفية الاشتغال عن تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا في حالة أنه توفرت فيك بعض الشروط المهمة التي تخول لك أن تقوم بتكليف محامي هجرة داخل أمريكا للاشتغال على النقاط التي لديك فيها تساؤل، وهي تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا. وبالتوفيق أخي الكريم. انتقل للأخت سارة، تقول: كم هي المدة المنتظرة لفيزا لم شمل الزواج؟ إذا هنا بالنسبة للمدة المنتظرة تفرق ما بين الزوج الذي هو مقدم بالجرين كارت لزوجته والزوج الذي هو مقدم لزوجته بالجنسية الأمريكية، هذا داخل الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة الذي هو مقدم بالجرين كارت للم شمل زوجته، المدة قد تصل إلى 2.5 كأقصى حد. أما في حالة أن الزوج لديه الجنسية الأمريكية فممكن المدة تقتصر على 2 أي أقل من المدة التي وضحناها لكم قبل قليل بالجرين كارد. قد تصل المدة بالجنسية الأمريكية إلى 2 كأقصى حد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. بالطبع هنا نؤكد على فيزا سي R1 فيزا. أما في حالة أننا أردنا أن نقدم على الكي 1 أي خطوبة، فبالطبع هذه الفيزا فقط تخول للذين لديهم الجنسية الأمريكية، وتأخذ مدة منتظرة قد تصل إلى 1.5 دائما بالجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للجرين كارد فقط قانون الهجرة الأمريكي يخول لصاحبها أن يقوم بلم شمل زوجته عن طريق فيزا سي R1 فيزا. وسبق أن وضحنا لكم بأن المدة المنتظرة قد تصل إلى 2.5. وبالتوفيق ومرحبا بك الأخت سارة. أنتقل إلى السؤال الآخر من طرف أخ، يقول: مقدم التماس زواج في شهر 4، متى يرجع الموافقة؟ إذا هنا الأخ الكريم لازم أن توضح لنا هل أنت مقدم للزوجة على لم الشمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية منذ شهر 4 لدى المرحلة الأولى لدى
إدارة الهجرة والمواطنة USS، أم الزوجة هي التي مقدمة لك بالولايات المتحدة على لم شملك؟ لازم أن توضح لنا هذا. وبالطبع الموافقة تفرق ما بين ملف وملف آخر. عندما نقدم الملف في المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، بالطبع هناك أشهر لازم على يعني المقدم أن يصبر ريثما يقوم بدراسة الملف، ثم عندما سوف يطمئنون على الوثائق بأنها بخير وسلام، هنا سوف نتوصل بالموافقة. إذا هنا لازم أن توضح لنا، هل أنت هو المقدم للزوجة أم الزوجة هي التي هي مقدمة لكم؟ وهل أنتم مكلفون محاملي الاشتغال على الملف في أول وهلة، أم أنكم قدمتم لأنفسكم بدون يعني الاستعانة بمحامي هجرة بالولايات المتحدة؟ إن شاء الله ممكن أن توضحوا لنا هذا، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخت يانيس رشا، تقول: أخي أريد أن أسألك، أنا اجتزت المقابلة يعني في شهر 10 من أكتوبر، كل شيء مر بخير وسلام، وقال لي القنصل خاصك ورقة ديال الطلاق ديال زوجك، وأرسلها لنا وأرسلها لهم، والآن شهرين مرت عن المقابلة ولا زلت لم أتوصل بجواب. ما هو المعمول؟ هل أذهب إلى القنصلية الأمريكية؟ ليس بالمشكل، لكي أسأل أين وصل الملف. المرجو الإجابة. عفاك الله يجازيك بخير وشكرا. العفو الأخت يانيس رشا. إذا هنا لا داعي للقلق. استنتجت من سؤالك هو أنه أنت لديك إجراء إداري، انتقلت إلى إجراء إداري، بالطبع اجتزت المقابلة في شهر يعني أكتوبر، والمشكل هو أنه وثيقة أظنها وثيقة يعني طلبت من الزوج والتي تتعلق بالطلاق. إذا هنا بالطبع السفارة الأمريكية توصلت بهذه الوثيقة، أنتم توصلتم بهذه الوثيقة، وإن شاء الله عندما سوف تكتمل الإجراء الإداري سوف تتوصلي بالإجراءات الأخيرة لكي تتحصلي على يعني الفيزا، أي إكمال يعني التحصل على فيزا لم شمل الزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أنكم مقدمون على فيزا سي آر1. إذا هنا الأخت يانيس رشا لا داعي للقلق. الإجراء الإداري يفرق من ملف إلى ملف آخر، وبالطبع لازم علينا أن نصبر. وكما تفضلت قلت بأنه مرت شهرين أي 60 يوم ولديك قلق، وبالطبع أكدت تريدين الذهاب إلى السفارة الأمريكية لأجل الاستطلاع وكذلك لكي تطمئني أين وصل الملف إلى غير ذلك. هنا الأخت الكريمة، رغم أنك سوف تذهبين إلى القنصلية الأمريكية فهم لن يقوموا يعني بإدخالك إلى القنصلية الأمريكية، سوف يجيبك يعني حارس الأمن يعني خارج السفارة الأمريكية بأنه لازم عليك يعني موعد، أنك تأخذين موعد، والموعد بالطبع قد مر بسلام وأجريت المقابلة، لأن لا يمكننا الدخول إلى القنصلية الأمريكية بدون يعني لدينا موعد للدخول إلى إجراء مقابلة أمام القنصل أو أمام ضابط الهجرة لكي تتضح لك الصورة. هناك موقع تابع لوزارة الخارجية الأمريكية والذي يتعلق بكل سفارة أو قنصلية ببلد، وممكن أنك سوف تتابعي ملفكم أين وصل وأين وصلت الإجراءات عن بعد. هذا لكي يطمئن قلبك. وضعي في الحسبان عندما سوف ينهوا ويتأكدوا من الوثيقة، بالطبع سوف تتمموا إجراءاتكم إن شاء الله بخير وسلام عما قريب، وسوف تشاطريني الرأي. إذن أنت لست الوحيدة التي مثلا تحولت إلى إجراء إداري بسبب وثيقة أو وثيقتين. هناك العديد من الإخوة والأخوات ممكن أنهم ينتقلوا أو يتحولوا إلى إجراء إداري بسبب أنهم نسوا وثيقة أو إلى غير ذلك، وأنت مثلهم. إذن هنا لازم أن تنتظري ريثما يحين الدور عليكم، وبالطبع الملف الذي يخصك سوف
تدرسه يعني القنصلية الأمريكية ويمر بسلام، وإن شاء الله تتمم الإجراءات للتحصل على الفيزا وبالتوفيق. وفي حالة أنه لديك مستجدات إلى غير ذلك ممكن أن تشاركيها معنا لكي نطمئن عن مسار ملفك وعن الإجراءات التي هي مستقبلية والتي تتعلق بحصولك على الفيزا. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فمرحبا بك دوما في القناة وبالتوفيق. انتقل إلى الأخ المحجوب معيطي، هو من المتابعين الأوفياء للقناة. سبق أنني أجبت على العديد من الأسئلة. الأخ مقدم له من طرف أخيه الذي لديه الجنسية الأمريكية على لم شمله، وبالطبع الأخ محجوب معيطي لديه قلق وحيرة، وهو مقدم له منذ سنة 2010 ولا زال ينتظر. مرحبا بك من جديد أخ محجوب. لديك سؤالين، سوف أجيبك على هذا السؤال والسؤال الآخر إن شاء الله في برنامج قادم وفي مناسبة قادمة، لأن هناك العديد من الإخوة ينتظرون الإجابة عن أسئلتهم. يقول الأخ: السلام عليكم أخي الوفي جلال، أخي أين وصلوا في نشرة لم شمل الإخوة؟ أنا لم شمل الإخوة متزوج ولدي أطفال من أخذوا جنسية أمريكية منذ سنة 2010 أخي، ولحد الآن ما من شيء. والمشكل أخي هناك إخوة لم شمل منذ سنة 2007 ولا زالوا ينتظرون، مع العلم أخي أن مدة لم شمل هي كأقصى حد هو 13 سنة. ما رأيك أخي؟ وبصراحة منك أخي. العفو الأخ محجوب معيطي. إذا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، هو يعني ملفك لا زال ساري المفعول ولا زال يعني لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. أنتم فقط إن شاء الله تنتظرون يعني الموعد والمقابلة التي تخصكم. وبالطبع لديكم قلق وحيرة، لماذا هذا التعطيل والتأخير إلى غير ذلك؟ هذا أخي قانونه واضح، وسبق أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة والأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة متزوجين وبالطبع لم شملهم بالجنسية الأمريكية يأخذ وقتا طويلا، بغض النظر عن لم شمل الزواج لا يأخذ وقتا طويلا، لم شمل الوالدين لا يأخذ وقتا طويلا، لم شمل الأبناء تحت من 21 سنة لا يأخذ وقتا طويلا. إذا هنا لم شمل الإخوة والأبناء الذين هم أعمارهم فوق من 21 سنة متزوجين دائما لا تعطى لهم الأولوية، وبالطبع هذه الملفات تأخذ يعني دراسة مطولة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. لهذا ننصح الإخوة الذين هم مقدم لهم على لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة أن يعني يتفهموا الأمر. وكذلك لازم أن نضع في الحسبان بأنه كل شيء بوقته أخي محجوب المعيطي. وبالطبع قانون الهجرة الأمريكي لا يظلم أحدا، هم يشتغلون على قانون مرسوم من طرف شؤون الهجرة بالولايات المتحدة، وسبق أن وضحنا بأن وزارة الخارجية الأمريكية هي المعنية بهذه الإجراءات التي بالطبع يشتغل عليها لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة بالتنسيق مع السفارات الممثلة لها في جميع البلدان. إذا الأخ محجوب المعيطي لا داعي للقلق، دائما أقولها لك أنا معك. بالطبع أنت كما تفضلت سابقا قلت لقد سوف أقولها لك بالواضح، يعني لقد هرمنا، يعني الإنسان لقد وصل إلى سن، ممكن قد وصلت إلى سن 50 وممكن أنك تقول في نفسك لقد كبرنا. هنا الأخ الكريم، رغم أننا سوف نصل إلى 54 سنة، نصل إلى 56 سنة، فاعلم إن شاء الله إن مرت أمورك بسلام ودخلت إلى الولايات المتحدة اعلم بأنك سوف تشتغل، رغم أن السن قد وصل إلى مثلا إلى فوق من 50 سنة. ممكن أخي الكريم سوف تجد العديد من الأشياء التي تخدمك عند هجرتك إلى الولايات المتحدة. بالطبع أنت لديك أبناء، واعلم بأنه أبناؤك إذا مثلا هاجروا معك إلى الولايات المتحدة والزوجة سوف تجد العديد من الأشياء المهمة التي سوف تخدمك أنت كأب كرب أسرة، والأبناء كذلك سوف يستفيدوا من يعني من التمدرس من أشياء مهمة أخي الكريم. لهذا أنصحك لكي تحفز نفسك دوما بأنك لست الوحيد، هناك إخوة كذلك مقدم لهم على لم شمل ويتواصلوا معي دوما،
ودائما انظر إلى ملفك، لا تنظر إلى الآخر، انظر إلى ملفك ولا تنظر إلى الآخرين. مفهوم أخي محجوب المعيطي؟ للتأكيد من جديد، ضع في الحسبان بأن هناك ملفات كذلك يشتغل عليها ضمن الملفات التي هي ساريات المفعول، سواء 2007 و2008 2010 2009 إلى غير ذلك. اعلم بأنه أخي عندما سوف يحين الدور عليك إن شاء الله سوف تتمم إجراءاتك بخير وسلام. وهناك إخوة كانوا سابقا ينتظرون يعني ملفاتهم أن تمر بسلام، وكان لديهم قلق وحيرة إلى غير ذلك مثلك، والحمد لله كنت دائما أحفزهم، والحمد لله الله قد تمت أمورهم بخير وسلام وتحصلوا على الفيزا وهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا أخي محجوب المعيطي من جديد دع القلق والحيرة جانبا ونشتغل على أنفسنا في بلدنا الأم. ريثما إن شاء الله تتم الإجراءات بخير وسلام وحين الدور عليك إن شاء الله سوف تتمم كذلك أنت أمورك بخير وسلام، وسوف تشاطرني الرأي، لأن المدة التي مرت وانتظرت وصبرت إلى غير ذلك وأنت لديك ترقب وحيرة إلى غير ذلك، اعلم بأن المدة المتبقية هي قليلة. ما دام هي قليلة لازم أننا نطمئن. تمام أخي محجوب معيطي، أتمنى أن تكون هذه النقاط التي أجبتك بها قد أثلجت صدرك، وإن شاء الله ممكن أن تتواصل معي مرة بمرة. مرحبا بك ضمن في القناة. وبالنسبة للسؤال الثاني سوف أقوم بالإجابة عليه في مناسبة قادمة، وأتمنى أن تتفهم الأمر وبالتوفيق، والله معك أنت والأسرة جميعها، وبالتوفيق أخي محجوب. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت سيرين. بالنسبة للأخت سؤالها غير مفهوم، ومع ذلك سوف نتطرق لنقاط سؤالها. تقول: ما هي الوثائق اللازمة عند أرامكس؟ إذن الأخت الكريمة لدي سؤال لك بالنسبة للفيزا التي أنتم مقدمون عليها، هل اجتزتم المقابلة؟ هذه الأشياء لازم الإجابة عليها. بالنسبة لأرامكس سبق أنني وضحت نقاط مهمة عن مكتب أرامكس، ممكن أن تقومي بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. أرامكس هو كوسيط ما بين المعني بملفه لدى السفارة الأمريكية، سواء هو مقدم مثلا على فيزا هجرة أو لغير الهجرة. إذن أرامكس يقوم يعني بتسليم يعني جواز السفر مع التأشيرة للشخص الذي اجتاز يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية في الأخير. إذن هنا لازم أن توضحوا لنا نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخت أمال. تقول: أستاذ، أنا عندي فقط صور عادية مع الخطيب، لم نقم بحفلة خطوبة ولدينا محادثات مع بعض، هل هذا كافي في المرحلة الأولى؟ إذن هنا الأخت أمال بالنسبة للخطيب هل قام يعني بالتقديم أم لا زال لم يقم بالتقديم بالولايات المتحدة؟ وأنتم كما تفضلتم على حسب ما استنتجت أنكم ممكن أنكم سوف لديكم تقديم على فيزا الكاي 1. وبالنسبة للخطيب كم من مرة زارك في بلدك الأم؟ هل هو أمريكي أو أجنبي يعني مقيم بالولايات المتحدة لديه الجنسية الأمريكية؟ لأن المعروف والموضوع يعني من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بفيزا الكاي 1 هي مخولة فقط للذين لديهم الجنسية الأمريكية، سواء أمريكي ابن البلد أو شخص يعني مهاجر مقيم بالولايات المتحدة لديه الجنسية الأمريكية، يخول له أن يقوم بالتقديم على الكاي 1. إذن هنا الأخت أمال إن شاء الله خير. بالنسبة في حالة أنه لديك صور عادية ولديك مثلا محادثات معه إن شاء الله خير، ممكن هذا يفي بالغرض، ليس هناك من مشكل. المهم هو أننا نجد بأنه قد قام بزيارة لبلدك الأم، على الأقل أن المدة التي سوف نجدها قد مرت على علاقتكما على الأقل 8 أشهر إلى سنة، هذا جيد. الصور جيد يعني قد تخدمكم لأن كإثبات وأدلة، كذلك المحادثات، ولا بأس أن توضحوا لنا
يعني لغة التواصل بينكما. في حالة أنه أجنبي فلازم أن نجد يعني التواصل بينه بالإنجليزية الأخت الكريمة. وبالتوفيق ومرحبا بك. ننتقل إلى الأخ مصطفى إدير، سبق أنني أجبته. يقول الأخ: شكرا أخي جلال، جوابك يطمئن القلب. الجواب على كلامك. بنت مولودة بالمغرب وفي سنة 2006، وأنا جنسية أمريكية في سنة 2005. والجواب: شكرا على واسعة الصدر. ويقول: وبالنسبة لي أطلب محامي لأني كنت مقيم بنيويورك، والآن أنا والأسرة بشيكاغو بالطبع، هو حاليا بولاية إلينوي. وشكرا. وهل أطلب لها الجواز الأمريكي قبل سن 18 سنة؟ وشكرا. إذا هنا الأخ إدير ممكن أن تقوم بطلب جواز أمريكي للبنت يعني قبل يعني سن 18 سنة. بالطبع تعتبر قاصر، ليس بالمشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا. ونقطة كذلك مهمة: لماذا تأخرت أخي مصطفى إدير؟ بالطبع أنت الجنسية تحصلت عليها في سنة 2005، البنت هي مولودة بالمغرب في سنة 2006. لماذا لم تقم يعني بتقديم يعني الحصول على جواز سفر يعني سفر أمريكي للبنت في وقت مبكر؟ إذا ليس بالمشكل، ممكن أن تجيبني على هذا السؤال إن شاء الله، ونتمنى لك التوفيق. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فمرحبا بك وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ محمد. يقول: سؤالي: هل يمكن للأب يقوم بلم شمل الأبناء فوق من 21 سنة بالجرين كارد غير متزوجين؟ كم هي المدة المنتظرة؟ إذا سبق أن وضحنا أخي الكريم بأنه في حالة أن الأب الذي هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء متحصل على الجنسية أو متحصل على الجرين كارد، يخول له قانون على الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة. بالطبع الجرين كارد قانونها في شكل، والجنسية الأمريكية قانونها في شكل، أي المدة المنتظرة. إذا بالجرين كارد أنت كما تفضلت، الأب لديه الجرين كارد، الأبناء أعمارهم فوق من 21 سنة، أنت كما تفضلت غير متزوجين. إذا هذا لا يمنع، ليس هناك من مشكل، ممكن أن يقدم لهم على لم الشمل. وبالطبع المدة قد تصل إلى 7 سنوات كأقصى حد. لو أن الأبناء أقل من 21 سنة بالطبع المدة هي تقل، وهي أقصر من الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة. إذا المدة المنتظرة أخي الكريم هي 7 سنوات، لأن الأبناء يفوق عمرهم فوق من 21 سنة. وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى السؤال: هل هو من أخ أو أخت؟ المهم متى ممكن أن يقدم الزوج لزوجته لدى إدارة خدمات المواطنة والهجرة بالولايات المتحدة؟ إذا هنا بالنسبة للتقديم على لم الشمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ممكن أننا نقدم في أي وقت. وبالطبع الاشتغال على خدمات شؤون الهجرة بالولايات المتحدة هو ساري المفعول، ليس لديه مدة محددة إلى غير ذلك. إذا أراد الزوج أن يقوم بلم شملكم إلى الولايات المتحدة أو الزوجة والعكس، ليس هناك من مشكل، في أي وقت ممكن أننا نقدم على لم الشمل لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بكم. أريد أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون يعني بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا، وإن شاء الله خير. بالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في هذا اليوم، إن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل، لأنني أجيب على حسب الدور، ولازم أن تتفهموا هذا الأمر. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن وضعها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.